شنو هي الحاجة اللي تقدر تمرضي بها الراجل ملي يتجاهلك؟ الزين ولا taille؟ اللحمة الرطبه. قلنا لها اللحمة الرطبة مشات دارت الطاجين. اختي بروتين والشفار والضفار في دارك، من حقك تهتمي براسك. انت ما دايرش شي حاجة لشي واحد، انت مهتمة براسك. ملي كيبارطاجيو معكم روايح زوينين كتجيو كتكتبوا غاليين، فهمتي؟ كتمشيو للريحه ديال 5 دراهم و20 درهم كترشيها هنا كتبقى هنا. ها الله يرضي عليك، الريحة اللي زوينة و original راه كتبقى في المسند ديال الناموسيه، فهمتيني؟ ملي كنقول لكم تهلاو في راسكم كتقول لي راه راجلي ما كيفهمش، ما كيبغيش الماكياج. راه كاينه ريحه ديال الشعر، راجلك غيشوف الريحة اللي غديري في شعرك باش ملي تنوضي من المخدة تحطي شعرك على المخدة تنوضي ما يشمش ريحه العطريه، ما يشمش ريحه العرق والبزار، يشم الريحة اللي دايرة في شعرك، فهمتيني؟ ملي قال لكم الباشا تهلاو في ريوسكم مشيتو ضربتو ليه الدورة، اويلي حنا ما نصليوش، حنا ما نطيبوش، كيفاش غنديروا الضفار؟ دار لامك في الصحة وفي العمر. انا ما داويش معاك انت، راه كاينين الضفار اللي كيداروا ساعتين على الساعة، حنا عام ورا 9 تا تحطي عشاك هذاك العشاء المريق المزومق اللي فيه الروا اكثر من بطاطا، وتسالي وتجفي وديري الضفار اللي كيلاصقوا، ديري بهم الخدعه وتفرجي وشدي ال télécommande وحطي كاس ديال العصير وتفرجي في شي فيلم، نشوفوك جالسة وحاطه رجل على رجل وتبارك الله الخير ديالنا يبان لينا، فهمتي؟ الحياة ما كتعرفوش تعيشوها نتوما، بديتو كتناقروا معايا، بديتو كتعاطاو معايا. اختي سيري شوفي دوري، شري بروتين، شري كذا. لا كمال راجلي ما كيبغيش الماكياج، حيت هي المرا ديال شحال هادي كتصحاب الماكياج اللي كيهضر عليه كمال باشا هو عكر وداك اللي كيديروه فوق العينين وكتم جاية كالطعريجه. لا راه كاينين الماكياج ما غيفهم فيه راجلك والو، والعيالات راه فاهميني. وانت باش عرفتي هادشي كمال معاودين ليا وشفتو. هاي بلاتي فين، بلاتي نشوف واحد اللعيبة. بلاتي هي هادي ماشي عارفين ايه، خليه هادشي اللي باغي نوريهم. اشهار باغي دير اشهار، ها انت مسك سير يا ناندورة ديري ليها 80 درهم، تعطى الله الخير. ها هي واقيلا لا ما عرفت فين هي، واحد الريحة ديال الشعر والله ما عرفتها فين هي. هاي ريحه ديال الشعر واعرة، ناري نوض من المخدة كي السبع، كنقول لك كي المارين وكنتابع المخدة. انت اش كيلقى؟ ها ما هي ها طابطه ليا الحالة، واخا يكون كاعي عليك تجيه الريحة زوينة وتطرب ليه عقله وروحه الداخلية وينوض كي السبع يقول لك تعالي حنا الخصام لاش اش غنديروا بيه حنا هاد الخصام. كتعرفوا واش تعيشوا. سمعتينا اختي؟ الله يسهل عليكم. الله يقدرني، الله يقدرني على فعل الخير.